عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. رجعت لكم اليوم في فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ال recette نتاع اليوم recette شتوية ونحبها برشا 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 في الشتاء. donc اليوم باش نعمل لكم ان شاء الله كان حب ربي باش نعمل لكم donc ال recette نتاع اليوم ان شاء الله باش نعمل لكم soupe lentilles بالحوت هذا. donc الحوت هذا اسمه حوت، احنا نقولوا له سردوك في تونس، وهو اسمه حوت الروبيو. donc نظفت منه كعبتين باش نعملهم لكم بسميت، نوريكم كيفاش باش نعملهم، وخليت الكعبات الاخرين باش نعمل بهم fond باش نحضر بيه ال soupe باش نحضر بيه ال soupe، وان شاء الله يا ربي تعجبكم. donc ندخلوا direct في التفاصيل. donc اول حاجة هوني حطيت الماء يغلي، حطيت معاه شوية زيت، وباش نبداو نحطوا هذا. donc ناخذ الماء تاعنا السخون هذاك، ناخذ الحوت نتاعنا، donc منظف حاضر، باش نحطوه في الماء هذاك، بسم الله، باش نتحصلوا على fond نتاع الحوت. الروس نتاعنا بالطبيعة ما نطيشوهمش، راهي القيمة الغذائية نتاع الحوت الكل موجودة في الراس. كاين حوت الشلبه، الشلبه ما تاكلوهوش، راهو يدخلك بعضك. donc بعد ما ياخو غلوه الحوت نتاعنا هذا، bon juste حبيت نقول لكم اللي الحوت هذا تنجم تستعملوا في الكسكسي، في اي مرقه حاجتك بها. بالنسبة لي انا باش نعمل به soupe. Donc بالنسبة للحوت قلت لكم بعد ما ياخو غلوه نحطوه، خاطر ال fond هذا هو اللي باش نستعملوه في ال soupe نتاعنا. نحطوا له شوية ملح، مش برشا، voilà، باش نحطوا له شوية فلفل اكحل، يعني نفوحوه الماء. باش نحطوا له الكمون، ونحط له شويه. alors بعد ما صفيناه هوني الكل، باش نحاولوا نحيو اللحمة ونخلي ونطيشوا الباقي. donc هذا ال fond اللي تحصلنا عليه. باش نبداو توا على بركة الله، نبداو نحضروا ال soupe نتاعنا. alors بالنسبة لل soupe هوني عندي العدس الاحمر، غسلته بالباهي بالباهي ونحيت له الغبرة، donc وخليته يتنفخ شوية. donc بالنسبة لل soupe انا هوني استعملت كعبه طماطم هروشتها بالباهي، حطيت كعبه بصل كيف كيف مهروشه، وقرن فلفل اخضر مهروش. donc باش نبداو توا باش نحطوا البصل والفلفل يتقلاو مع بعض. حطينا شوية زيت زيتونه. alors بعد ما تخلى البصل والفلفل بالباهي بالباهي مع بعضهم، باش نزيدوهم الطماطم، نخليوها تتقلى معاهم. هوني انا لاحظوا مش باش نزيد حتى اوفيه، نخلي كل شيء يتفاعل مع بعضه. انا هوني باش نزيدها شوية نعناع شايح، خاطر الشوربة نتاع العدس vraiment تحتاج، تحب ياسر النعناع الشايح. voilà نخليوها تتطلع. alors بعد ما تخلات بالباهي، نجيو هوني نحطو العدس ناخدو deux louches من الماء هذيك ال fond، نمرقو بيه شوية. Voilà، انا العدس هذا باش نحضر معاها، راجلي باش يحضر معاها galette قبيليه. هاتو نوريكم كيفاش. هذا نخليوه ياخو غلوه، من بعد نقول لكم باش نعملوا باللفاح نتاعو. Voilà، ما نفوحوهوش توا، نخليوه ياخو غلوه. Alors بالنسبة لل fond هذيك، نجيو للحوت نتاعنا، نحاولوا نظفوه من les arêtes نتاعو. Voilà، نحاولوا نحيولو الشوك اللي فيه الكل، ورد بالنا بالباهي، نحاولوا نقيوه بالباهي بالباهي. Voilà، نكمل هكيكا معاكم الكل. Alors نشوفوا العدس تشرب المرقه نتاعو. في المرحلة هذه نبدو نفوحو بيه. Donc باش نحطوا له شوية كركم، ولا شوربة العدس ما تحبش برشا الفاح. Donc هذا باش نحط لها شوية كركم، وما ننساوش اللي احنا فوحنا déjà ال fond تاع الحوت. Donc هوني باش نحط مغرفه نتاع قهوة هريسه عربي هكا. Voilà، نحلوها بالباهي هكا الهريسه والفاحات، نكملو نمرقولها بك الماء نتاع ال fond نتاع الحوت اللي عملناه. Voilà، نخلطو بالباهي. هنا هوني مش نحط ملح، من بعد نذوقو الملح ونكملو نصبولها ال fond. بسم الله. نخلطو بالباهي. Voilà. Alors بالنسبة لكعبتين الحوت اللي باش نقليوهم، باش نقول لكم كيفاش باش نعملهم. Donc ناخذ سميد احرش، ناخذ ما قيمة زوز مغارف، ثلاثة. Voilà، donc وناخذ ملح، ناخذ الفلفل الاكحل والكمون، انا هوني مش باش نفوح الحوت، قاعدة نفوح في السميد. Donc نخلطو الكل مع بعضه. هذايا يعطيه طعم نتاع حوت croquant مقرمشه، بالحق حاجة بنينه على الاخر. Voilà، donc نغموه بالسميد باش نخليها la dernière minute نقليوها في سماتيب. هو الحوت تعرفوا الحوت من غير روح. Voilà، باش نخليهم في السميد. À la dernière minute نحضرهم. وتوا باش نحضروا ال galette، راجلي باش يحضر لكم ال galette القبيليه. قبل ما نبداو في ال galette حبيت نعمل طلع على الشوربة نتاعنا. هوني كيما نشوفوا الشوربة بديت تحضر. Voilà، قريب تحضر. باش نعرفوها قريب تحضر، هي كيما الشوربة العادية تبدا تبقبق. Voilà، وكل عدس ما عادش عدس، تولي soupe. Voilà، de temps en temps نحركوها. Donc في المرحلة هذه باش نزيدوها الكمون، voilà، وباش نحطوا لها اكل الحوت المبثور. وردوا بالنا من الشوك. Voilà، خاطر فيه vraiment برشا برشا شوك. حاولوا رد بالنا من الشوك، نقيتو قداش من مرة وباقي ديما مش تلقى فيه. شوية شوك. Donc نحطو الحوت نتاعنا، voilà، باش نحطو له بنكيته زيت زيتونه، نخلطوهم، voilà. وهذه ال soupe نتاعنا حضرت، باش نسكر عليها وباش نخليها هكاك. Alors هذه هي ال galette نتاعنا حضرت، جات galette بالحق هشوشه وباهيه، شنو مطرشقه مش مشكل، اما هي بالحق جات هشوشه وبنينه على الاخر. انا جربتها، حاولوا تجربوها. Voilà، تلقاو donc هذه ال soupe de lentilles، باش تلقاو الرابط نتاع القناة نتاع ال soupe de lentilles في الفيديو اللي بعده. Donc جات حاجة بنينه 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 على الاخر، surtout حاجة في الشتاء. Voilà، هذه هي ال soupe وهذه الحوت، بالحق يجي croquant وبنين على الاخر. هذه هي كانت الدباره نتاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. اللي عجبته الدباره ما ينساش j'aime و commentaire باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش ال partage maximum باش يوصل للعباد. Bye bye والى اللقاء في وصفات قادمه. Bye bye.